Ignition sequence start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bonjour عليكم l'équipe, j'espère راكم bien. Alors اليوم c'est le cinquième jour. البارح repos bien sûr, quatrième jour راح يكون تاع repos. Cinquième jour راح نديرو dorsaux, le dos. Alors ما رانيش ندير لكم بزاف هكا صوالح تاع ماكله ولا ندير لكم غير كيما نقولوا صوالح les importants هذاك مكان اللي تسحقوهم. Bon قبل l'entraînement ها راه عندي واحد 300 غرام ولا تاع بطاطا، زيد une tomate، زيد واحد 3 œufs، puisque فطور ما فطرتش bien et tout. Alors هذه هي. Alors تلاقوا في la salle. Alors قبل l'entraînement بغيت نهضروا شويه. Bon راني في ال développement، راني كما يقول لك راني ندير خير من اللي راني متوقع، راني زعما في ال bon chemin، راني في الطريق صحيح. Mais راه عاد toujours عندي هذاك الاحساس que عاد راه قدامي طريق طويله، عاد شغل راني بعيد. تاني راني عاد نحس روحي، نحس روحي ضعيف، la force تاعي ما راهاش كيما كانت، نقصت شويه، راني عاد نردها غير بشويه بشويه. Alors هادي شويه تاثر moralement. وثاني حبيت نقول que ماشي عيب هكا des fois تحس روحك faible، démoralisé، يطيح لك moral et tout، ماشي عيب، au contraire. شغل ديرها comme une motivation، كحافز باش تزيد تولي خير من اللي راك فيه دروك. Alors هذه هي، j'espère ما تكرهوش، be strong. وهذه. Ignition sequence start. 10, 9. こんな言葉を知ってるか。